كنطالب محمد السادس يتفرج في الفيلم ويستقبلني شخصيا ونهضروا، sinon غندير لجوء سياسي. لا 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 لا، sinon غندير لجوء سياسي وغنخليها فضيحة في المغرب. عندهم 48 ساعة. يستقبلني شي واحد يا بن كيران يا سيدنا يا شي واحد من الريوس الكبار. عندهم 48 ساعه، sinon غنطلب اللجوء السياسي لفرنسا. لا، ما نقدرش دقيقه. اذن 48 ساعه، شي واحد من المسؤولين الكبار يستقبلني ودار لي حماية كما استحق كفنان international، sinon نطلب اللجوء السياسي. كاينين دول اخرين بغاوني، دول اخرين عندهم يديروا بيا. انتظار كطالب شي واحد من المسؤولين يستقبلها، sinon غطلب لجوء سياسي. هادشي بزاف. فاش نمشي انا للسبيطار وما نتقبلش، والسبيطار الاول والسبيطار الثاني، ونمشي للكوميساريه وما نستقبلش، ما يمكنش. اذن فين هي الحمايه؟ فين هو الامن في هذه البلاد؟ واخا كمواطنه مغربية في هذه البلاد، من يمشي ال clinique ويعرفوا الهوية ديالي وما بغاش يستقبلوني، ويمشي للكوميساريه ويعرفوا الهوية ديالي وما بغاوش يستقبلوني، يا يستقبلني واحد من المسؤولين يا اقسم بالله ما حد وجهي دابا وجهي هكا، غدا غيصبح اكثر ودي غتصبح اكثر وغيصبحوا بزاف د الحوايج اكثر.